احبابي، مرحبا بكم في قناه انوال فوزيه الدوش. اليوم قدمنا لكم هذه كيكه حلوه كما كتشوفوها، كتجي رائعه ولذيذه بزاف. نتمنىكم تجربوها، راه كتجي زوينه. سميتو المقادير ديالها راه ساهلين، ماشي شي حاجه زعما كثيره وماشي شي حاجه صعيبه في الخدمه ديالها، راه اسهل ما كاين في الحلوه هي هذه وكتجي لذيذه بزاف. نتمنىكم تجربوها. دابا غندوزو للمقادير ان شاء الله. المقادير غنحتاجو 2 بيضات، بسم الله، هما هادو ما يكونوش في الثلاجه. وهنايا هاد المقادير كاملين غنعبروهم بهاد المعلقه هادي اللي درت فيها شويه الملحه. هنايا فيه 8 د المعلقات تاع الزيت، هنايا 8 د المعلقات تاع السكر السنيده، هنايا 8 د المعالق تاع الحليب، هنايا 8 د المعالق تاع الطحين الابيض تاع الحلوى، وهنايا فيه شويه الملحه، هنايا الساشي تاع الكاكاو واحد، هنايا 2 خمارات، وهنايا واحد لافاني، ساشيت لافاني. اللي بغى يدير قشور الليمون اولا قشور الحامض يديرهم، اللي بغى يديرهم كاع بجوج يديرهم. المهم انا درت هذه، غنسم غير بهذه. ايوا غادي نبدا على بركه الله. وما غاديش نحتاجو طراب كهرباء، غنحتاجو غير المعلقه اولا طراب يدوي. بسم الله، غادي نبدا على بركه الله. غنفكس البيض، وغنضيفو عليهم 8 د المعالق تاع السكر السنيده. بسم الله، ونديرو لافاني، دابا غنديرو شويه الملحه، ها هي. ودابا غادي نخلط هادو اللي درت هذا هنايا تيتخلطوا مزيان، المهم غير يذوب السنيده. ونبدا نزيد في الزيت والحليب. البيض ها هو خلطته غير هكا. دابا غنزيدو عليه الزيت، 8 د المعالق تاع الزيت. راه هاد الكيكه كتجي واعره بزاف، خصكم غير تتبعوا المقادير كما هما وديروا العبار كما هو، راه كتجي هائله. دابا نخلط عاوتاني تدخل هاد الزيت مع هاد البيض، ونبداو نضيفوا الحليب حتى هو. هما خلطهم. دابا نضيفوا عليه هاد الحليب، 8 د المعالق تاع الحليب، حتى هو ما يكونش في الثلاجه باش تطلع لكم الكيكه ديالكم. دابا انا غنخلطهم عاوتاني صافي. ملي خلطناهم غنضيفوا هذه باش نغربلو عليها الطحين، هما 8 د المعالق ديال الطحين. نديرو عليهم الساشي تاع الكاكاو، ونزيدو عليهم 2 خمارات،
ونغربلوهم. هكا باش هذوك الكوارات اللي كيكون في الكاكاو اولا في الخميره اولا في الطحين يتحيدوا. صافي دابا غنبدا نخلط. صافي العجينه ها هي خلطتها كما كتشوفوا هنايا. دابا غنجيبو المول ها هو المول هذا دهنتو، هذا اللي كيتحل من الجيب هنايا. يمكن لكم تستعملوا هذا، يمكن لكم تستعملوا تاع الدجاج، حيت غادي نحتاجو نديرو له مازال جوج طبقات اخرين. وهنايا دهنتو في الجناب بشويه تاع الزبده ورشيت فيه عليه شويه تاع الطحين، ولتحت هنايا فرشت ليه الورقه ديالو. دابا غادي نخوي العجينه هنايا وغادي ندخلها للفران، ندير العافيه تكون مهيله بزاف باش طيب على خاطرها. بسم الله. وملي غادي نخوي العجينه خصنا نهزو يدينا بحال هكا. بسم الله الفوق. بسم الله هكا باش يخرج داك الهواء اللي فيها. دابا غادي ندخلوها للفران كما قلت لكم، العافيه تكون مهيله باش طيب على خاطرها. هنايا غنوجدوا الطبقه الثانيه. غنحتاجو هنايا 3 الكيسان تاع الياغورت طبيعي، ما يكونش بالسكر، يكون مسوس كما كتشوفوا هنايا طبيعي. ونحتاجو هنايا ساشي تاع حليب نيدو 60 غرام، وهنايا 2 معالق تاع السكر سنيده، 2 معالق كبار. ودابا غادي نديروهم في الطحانه باش نصايبوا به واحد لا كريم. بسم الله. هكا هاد الحلوه راه كتجي زوينه بزاف، اللي بغا يوجدها لوليداتو في عيد ميلاد، في مناسبات الضياف، كتجي زوينه. دابا غنخوي عليه 60 غرام تاع الحليب، ساشي تاع 60 غرام تاع الحليب نيدو. دابا غنخوي ونزيدو عليهم 2 معالق كبار تاع السنيده هما هادو. ودابا غنخلط كلشي. دابا غنخلط. بسم الله. الكيكه ها هي وجدات. دابا غادي نثقبها بالفرشيطه بحال هكا. انا دابا غادي نسقيها بواحد الكاس تاع القهوه. نتوما غتسقيوها باللي بغيتو، يمكن لكم تسقيوها بالحليب اولا بالحليب والشوكولا اولا السيرو تاع الحامض اولا السيرو تاع الليمون. المهم نتوما على حسب اللي حبيتو. اللي كيبغي القهوه راه كتجي معها القهوه زوينه بزاف. ندير هنايا واحد معلقه صغيره تاع قهوه سريع الذوبان كما كتشوفوا هنايا، راه مقاصحش بزاف، ومع واحد المعلقه صغيره تاع السكر. ودابا غادي نبدا نسقي. بسم الله بحال هكا. صافي. وهنايا هاد الكريمه اللي وجدنا هي خلطناها. دابا غادي نخويها مباشره فوق
فوق هذا سميتو. بسم الله. دابا غادي نقاد صافي. ها هو خوينا عليها. دابا قديناه. الا باقي عندكم الفران باقي سخون غادي تدخلوها غير يضرب فيه داك السخونيه شويه باش يتجمع هاد الكريمه. الا ما عندكمش غادي الا ما بقاش الفران سخون غادي تشعلوا عليه. المهم غير شويه باش ماشي يطيب هذه ماشي زعما تتقسح، حيت الا كثرت عليه العافيه كتقسح. المهم غير واحد 5 دقائق هكاك وخرجوها. غير تشد في راسها وخرجوها. دابا غادي ندخلها الفران غير شويه. بسم الله. صافي غير نضرب فيه شويه وانا غادي نخرج. غير تشد في راسها. دابا هنايا غندوزو للطبقه الثالثه. غنحتاجو هنايا كاس كبير تاع الحليب كما كتشوفوا هنايا. بسم الله. وغنحتاجو 2 معالق كبار تاع السكر سنيده. وغنحتاجو هنايا واحد الفلو بحال هكا تاع شوكولا. وهذا وغنحتاجو هنايا واحد الساشي تاع الكاكاو. وغنحتاجو هنايا واحد الساشي تاع القهوه. وغنديرو فوق النار ونحركو نديرو فوق النار حتى كيبان لينا كيغلي. صافي ونطفيو عليه ونخويوه مباشره فوق داك الكريمه اللي خوينا فوق الكيكه. كما كتشوفوا هنايا هو درتو فوق النار. نبقى نحرك مره. وفي الاول خصكم تحركوه بزاف باش ما يكونوش فيه ديك الحبيبات. وعاد ديروا فوق النار. انا دابا ها هو درتو انا كنحرك مره باش ما يتلصقش. غير يبان ليا كيغلى صافي غادي نطفي عليه. صافي الكريمه ها هي وجدات. دابا غنخويها مباشره فوق هاد الكيكه. هذه كما قلت لكم راه دخلتها الفران. دابا كدير ليها هكا راه ما كيتلصق ما والو. صافي كما كتشوفوا هنايا ها هي. دابا خويتو فوق الاخر. دابا غندخلها للثلاجه. المهم نخليها حتى تبرد وعاد ندخلها للثلاجه حتى تشد في راسها مزيان. وعاد نتلاقاو نزينوها ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه اللي وجدنا اليوم. راه كتجي بنينه بزاف ولذيذه بزاف. نتمنىكم تجربوها وما تنساوش دعمونا باللايكات ديالكم وبارطاجيو مع احبابكم الى عجبتكم الوصفه. ودعمونا كما العاده. كنشكركم بزاف. كما كتشوفوا هنايا راه كتجي زوينه بزاف. بسم الله. هذا هو الشكل ديالها. وجدوها لوليداتكم وجدوها في عيد الميلاد اولا كما كتشوفوا هنايا. هي قطعت فيها الطريف. راه كتجي لذيذه بزاف ورطبه. ها نتوما كتشوفوا حيت تسقات مزيان. كما كتشوفوها هنايا راه كتجي زوينه بزاف.